أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها
فنعم أجر فنعم فنعم حيث نشاء فنعم أجر فنعم أجر
وقيل الحمد لله بسم الله والشمس والقمر والنهار إذا جلاها والليل إذا قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها
وصدق